بضرب الودع وبين زين أبين وشوف الطالع ليكي يا بنية والكل اللي سامع. خد الحجر وبين ايديك ضميه، احكي كل شيء للودع ووشوشيه، وقولي له كل اللي نفسك فيه، وارمي الودع قدامي ارميه عشان اقول كل اللي باين فيه. احكي وما تخافي، سرك معاه في بير ملوش قرار، ما هو محار لا له ودان تسمع ولا لسان يتكلم بيه. اعتبريها قعدة صحاب وهزار، بضرب الودع وبين زين أبين، وهقول لك كل شيء ليكي مش بين. طريق العمر قدامك مفروش بالنور، وحبايبك على الصفين واقفين طابور، بينهم فارس زين عشقك بنظرة عين، واقف مستني منك إشارة ويجري يخطفك على حصانه. يا محلى الزين في جماله كل البنات بصاله، وهو مش شايف في الكون غيرك، ملكة متوجة على عرش وجدان. طول عمرك كنتي في أحلام، فجأة لقاكي قدام. بضرب الودع وبين زين أبين، هيكلك في يوم قدر في مكان مش هين، ورزقك كمان واسع، هيجيلك الخير بكل ألوان، ذهب والماظ بكل اشكال، والفلوس كمان اطنان، وهتعيشي حياه ولا الاحلام. هيكون لك الخدم والحشم والقصور في كل مكان، وهتنعمي بالصحه ولا الافيان، وهتجيبي من الاولاد البنين والبنات، وجمالهم ملوش وصف ودمهم كمان شربات. كده الودع قال كلمته يا ست البنات، وانتظر البشاره بعد خطوتين أو بعد أسبوعين أو بعد شهرين أو بعد عامين. حساكي ترتي من كلامي في السماء، فوقي يا بنية وعودي للأرض من تاني. ده في فرق كبير ما بين البصر والعمى، كلامي كله أحلام في أحلام، يعيش بخياله أي إنسان يقعد معايا لوقت الكلام. وفي النهاية هقول كلمة ليكي ولكل إنسان، اسمعوا مني وافهموها تماما. الحسد موجود ومذكور في القرآن، وفي ناس عايشة مع ناس بالأعمال، وفي ناس مستسلمة للدجال، وناس بتقرأ الكف والفنجان. دول ناس غلابة ماشيين ورا الأوهام، بدوروا على الشاي، والحافظ هو الرحمن. كذب المنجمون ولو صدقوا مهما أقنعوك بالكلام، ما يعلم الغيب غير رب الزمان والمكان، وكل ده لعب بالعقول وأفلام. ونتمنى من رب الكون العفو والغفران، ونتمنى من رب الكون العفو والغفران. الله الله الله.